भाई बिला तखीर दुनिया कराच के नैयर ताबा जनाबे इज्जत नाब ज़ीनतुल कुर्रा नजमुल कुर्रा कारी हबीबुल्लाह चिश्ती साहिब आप आए और हम सबको अल्लाह रब्बुल इज्जत की पाक किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयात बैयिना सुना के हमारे दिलों को नूर ईमानी से मुनव्वर फरमाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى
لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العلي العظيم सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरत ज़ीवकार ये थे जनाब मोहतरम अल-मकाम इज्जतमाब कारी हबीबुल्लाह चिश्ती साहिब अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत अंदाज में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयाते बयनात पढ़ रहे थे। अल्लाह पाक कारी साहब के इल्म अमल उम्र में मजीद बरकतें अता फरमाए।